الله يساعدك حيدر، شنو الجديد؟ اناناس ومانجا، موادي كلها اصلية واتحدى بيها العراق كله. واول شيء ننزل المانجا، هسه نضيف الاناناس، وهسه نمطرها بالثلج. هسه عدلوا قبل على الخلاط. راح اسوي لك كوكتيل مالتي ونبديها بالتين. وهسه راح نضيف البرتقال والليمون، وهسه راح نضيف الموز، هسه راح اضيف الخلطة السحريه واتحدى العراق بيها كلها. شنو هاي الخلطة حيدر؟ خلطه سحريه، سر المهنة. ما حد يدري بيها. ما حد ما يدري بيها اخوي. ونرجع لكم بتريلا الثلج، وهسه نخلط. راح نصب لك المانجا والاناناس اللي قلت لك عليه، كوكتيل نتحدى العراق بيه. هسه راح نصب لك الكوكتيل مالتي اللي قلت عليه، بس باوع لي اللون. نوتيلا نضيف فوقهن، هاي الفراوله. سيروب الفراوله، ترتبني وداريني بالبسكت. هاي يا حجي. تشتري العصير من حيدر وتجي هنا تشربه على الهواء البارد على جسر الاحرار. صور لي، شوف لي الجسر شلون ترتب ما شاء الله، ويا هذا العصير والاجواء فد شيء خيالي. هذا الكلاص كله سعره بس 1000 دينار. عنوانك وين بالضبط؟ بغداد، مجاور وزارة العدل. النزله مال جسر الاحرار.